السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مهندس محمد حسن. النهاردة إن شاء الله هنتكلم في حلقة جديدة من حلقات باور دايركتور، وإزاي تحترف المونتاج وصناعة الأفلام باستخدام برنامج باور دايركتور. في حلقة النهاردة هنتكلم مع بعض إزاي نحط فيديو جوه التراك، وإزاي نقسم الفيديو لو كان طويل لفيديوهات صغيرة، خطات صغيرة. فجايب لكم فيديو معايا النهارده بتاع حوالي 50 دقيقة، هنحاول نقطعه مع بعض لأجزاء صغيرة، ونتعلم بالمرة ازاي نقطع وازاي نقص وامتى نعمل كات امتى نعمل ديليت، ونشوف مع بعض الحالات المختلفة للإيديتنج في الفيديو بتاعنا. لو أول مرة تشوفنا متنساش تدوس سبسكرايب وتفعل الجرس، ونبدأ مع بعض الفيديو دلوقتي ونشوف ازاي نعمل مونتاج في الفيديو. علشان نتعلم مع بعض ازاي نقص باحترافية ونقص المشهد بطريقة سليمة، فأنا جايب لكم معايا برنامج، حلقة من حلقات برنامج تلفزيوني، يعني كده برنامج رياضة، وهنشتغل على برنامج باور دايركتور زي ما اتفقنا. فأنا مجهز معايا أهو ملف باور دايركتور جاهز فاضي. هنعمل دلوقتي إيه؟ هنروح نجيب الفيديو بتاعنا ونجيبه ونحطه جوه تراك اللي احنا هنشتغل عليه، أي تراك. تمام؟ هنعمل له امبورتنج بالمنظر ده. هيبدأ أهو اتحط قدامي الفيديو، وقاري الصور بتاعت الفيديو وقاري موجات الصوت زي ما احنا شايفين قدامنا في الفيديو هنا. تاني حاجة بتبدأ تحدد المكان بتاع قطع الفيديو. أنا نصيحة مني، ابدأ اتفرج على الفيديو بالكامل، ابدأ شوفه، اتفرج عليه. أنا موطي الصوت بتاعه شوية عشان بس إيه ميبقاش عالي في الكلام معايا، ميبقاش ظاهر في الكلام معايا. فده منظر الفيديو وهو إيه شغال أهو. طبعا مش هنشغله كله، احنا هنجريه كده. أنا هقص مثلا هنقص التتر بتاع البداية مع التتر بتاع النهاية. تمام، يعني هخلي الفيديو بتاعي ده مقصوص على 3 أجزاء: تتر البداية لوحده تماما، وبعد كده الحلقة، وبعد كده تتر النهاية. تمام. طيب أقص إزاي؟ حضرتك بتيجي عند الجزء اللي أنت عايز تقصه، وتبدأ تمشي بشويش كده زي كده. تبص معايا في المشهد اللي هنا، هتلاقي مثلا المشهد جه أهو عند قلب، مشهد قلب أهو. تمام كده. فتبدأ ترجع من الفريمات، تبدأ ترجع فريم فريم زي ما أنت شايف كده. بص هنا دي الكرنت تايم، بص كده برجع باللحظة. تمام. بترجع كده بفريمات، فريم فريم كده، ويش بشويش اهو بس. بعدين تبدأ تقدم تاني، اقدم واحد كمان، لغاية ما تلاقي المشهد اتغير. كده انت داخل على مشهد جديد. يعني الصورة دي انا مش واقف عندها هنا في التايم لاين بتاعي، انا مش واقف عندها. امال ايه؟ انا واقف عند الصورة اللي قبلها، اللي هي دي. تمام كده. يبقى اتعود كده ان الصورة المعروضة قدامك دي صورة الفريم الجديد اللي لسه هيخش عليه. فانا هقص، لما اجي اقص عند اخر حته من التتر اللي هو عند الطفل ده كده، اللي هي من هنا. كده الطفل دخلته معايا في التتر، فهاجي عند الخط الاحمر ده، شايفين الخط الاحمر ده؟ هاجي عنده وادوس كليك يمين واقول له سبليت. لما ادوس على سبليت دي كده، هلاقي المشهد بتاعي او الفيديو بتاعي اتقسم شوطين، تراكين. التراك اهو والتراك اهو. التراك ده حرفيا اللي هو اخر حاجه في مشهد في صوره الطفل ده. لما يجي نقدم مره اتنين تلاته كده مثلا، هنلاقي جاب شاشه سودا. ليه شاشه سودا؟ عشان بعديه مفيش حاجه، يعني بعد الطفل ده مفيش حاجه تانية. يبقى كده التراك بتاعي ده اتقص صح. هنروح عند الفيديو الجديد، هنلاقي اول مشهد جالي فيه صورة المذيع، يبقى انا كده قصيت تتر البداية بطريقة صحيحة. وكده انا هخش على الحلقة الجديدة بتاعة الفيديو، او بتاعة الحلقة بتاعة البرنامج. بنفس الطريقة هاجي عند الاخر خالص كده. تمام. وتبدأ تبص فين اخر تتر، او فين بداية التتر بتاع طبعا دي حلقة كانت في النص. هنا ده تتر النهاية، ده المذيع وهو بيتكلم. كامل كده هو داخل التحية على للإسماعيلية تتر إدمو النهاية مدينة اهو. الإسماعيلية تمام. وابن طبعا تمام. أبناء خط طبعا من الإنتاج موجات الصوت الرئيسي باينة برضه، كابتن ممكن حسين علي تجيب موسى وزارة المشاهد من الجمهورية موجة الحيوية الصوت. زي ما الدولية انت شايف كده موجة الصوت والتربوية هنا وأيضا ضعيفة، المحلية. وبعد كده دخلت على مشاهدينا موجة صوت عالية. الكرام ما قدروش فمعنى طبعا كده ان يوصلوا التتر تحياتي هيبدأ لكابتن من هنا سمير غوري تقريبا. يعني حسام نبص شباب كده معاه وهو أحمداوي، ماشي. وكل التحية يعني تمام. طبعا لمصورنا الجميل كويس الأستاذ اهو. محمد حلمي اللي موجود معانا النهاردة. تمام نلقاكم تمام الأسبوع القادم على خير مع الدرويش، تمام. تصبحوا على ألف خير. بالظبط كده. يبقى هو تتر بالنهاية بدأ معايا من هنا. وبنفس الفكرة برضه هاجي أوصل عند آخر صورة للمذيع كده. أيوه بس. تبقى دي كده آخر صورة للمذيع، وبعديه تك كمان هتوديني على تتر النهاية.
يبقى انا هرجع كده ادي المذيع وادي تتر النهايه، انا عايز اقص تتر النهايه، فانا هخلي تتر النهايه هي اللي عليها الدور. تمام. هي النكست، وهاجي عندها واجي عند الخط الاحمر كليك يمين واقول له سبليت. يبقى انا كده ده تتر النهايه بتاعي، وده المذيع بتاعي اهو مش تصبحوا على ألف بيتكلم خير. بيتكلم بيتكلم شاشه سودا زي الفل. ونيجي عند التتر هنا اوله التتر على طول. تمام. يبقى انت عشان تقص لازم النكست، التراك النكست ده التراك اللي انت مش عايزه اللي انت هتقصه. تمام. بتيجي عند بدايته اول ما يظهر صورته في الشاشه فتعرف ان ده النكست، ده التراك النكست. تمام كده. موضوع سهل كده مش اي حاجه. هي بس الفكره كلها انك تحدد التراك بتاعك فين وتبدا تقص وتجرب وتقص وتجرب وتشوف. يبقى انا كده عندي تراك بدايه، وعندي الفيديو كامل بتاع الحلقه كامل اهو، حلقه حته واحده، وبعدين عندي تتر النهايه. في الحاله دي بقى يبقى انت لو انت مثلا تنفعك في ايه مثلا، واحد مثلا عمل تتر ليه او داخله للفيديوهات بتاعته في اليوتيوب مثلا. تمام. وجه بعد كده نسى ان هو عملها ازاي، او ما كانش عارف عملها ازاي، او نسى حطها فين. مفيش اي مشاكل، تجيب اي فيديو انت اوريدي خلصته كامل، بتجيبه وهتقص التتر بتاع الدخله بتاعتك في الاول وتضيفها على اي فيديو جديد تاني. فاهم كده؟ موضوع سهل خالص مش صعب. انت هتيجي بس الفكره كلها انك تحط المؤشر بتاع اللاين على النكست، على النكست فيديو او النكست فريم بقى. النكست فريم ده اللي هيبقى الحته الجديده. تمام. اتمنى ان انا كنت شرحت الموضوع بطريقه سهله وبسيطه، ما كنتش طولت على حضراتكم. لو كنت مشترك في القناه يشرفني الاشتراك وتفعيل الجرس. وما تنسوش ان دي تاني حلقه من حلقات الباور دايركتور. دي ان شاء الله حلقه ثالثه وحلقه رابعه هنتعلم مع بعض ازاي نعمل الجرين سكرين، مثلا في حكايه مثلا الزرار بتاع السبسكرايب، زرار اللايك مثلا، او اللينكات بتاعه السوشيال ميديا مثلا فيسبوك تويتر انستجرام، الحاجات دي كلها ازاي تطلع في الشاشه من غير ما تخفي ملامح الشاشه كلها. هعلمك الحاجات دي كلها ان شاء الله باذن الله. فلو ما كنتش مشترك معانا في القناة يشرفني الاشتراك وتفعيل الجرس. ما تنساش لو عندك أي سؤال في أي وقت، سواء خاص بباور دايركتور، خاص بأي برنامج شرحناه قبل كده، خاص بحاجة لسه ما شرحناهاش، ما تتضايق يعني، ما تتحركش، ما تترددش، وابعت لي على طول سواء في الكومنتات في القناة تحت أي فيديو، أو تبعت لي رسالة شخصية في أي وسيلة تواصل من تبعي. لو حابب على الواتساب اسألني هديك الرقم بتاع الواتساب. في جروب معمول على الفيسبوك اسمه روزا سي إسماعيلية. ده جروب خاص بينا نتلقى بيه طبعا طلبات اي حاجه اعلانات، احنا في امرك نقول لك كل حاجه نخدمك فيها. برضو لو حابب في برضو لينك على التليجرام، في اكونت على التليجرام برضو عملناه. فلو في اي وسيله انا تحت امركم فيها احنا موجودين معاكم في اي وقت في اي مكان ان شاء الله. لو ما كنتش مشترك في القناه يشرفني الاشتراك وتفعيل الجرس. واشوفكم على خير الحلقه الجايه فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.